أيضا نذكر نتيجة المرحلة الأولى، فوز عمال نينوى غاز الشمال، بينما فريق غاز الشمال راح يلعب في الزي الأزرق. هذا أحمد منخي لاعب الخبرة، أيضا لاعبين مخضرمين في دوري كرة السلة. طبعا تشكيلة أساسية بالنسبة لعمان نينوى راح تضم عبيدة سامي رقم 3، أحمد جمعة 6، حمزة محمد 5، عمر محمد 11، وإبراهيم محمد 24. لحظات وتنطلق المباراة. أوار حسن الواضح أمامكم بالصورة، هذا بهدين شكري أيضا حكمنا الدولي. من انطلاق كرة القفز، تشكيلة أساسية بالنسبة لغاز الشمال: محمد عبد الجبار، أحمد منخي، أيوب صادق. الحياز عند فريق عمان نينوى، على يسار الشاشة حمزة محمد، عمر إلى عبيدة، عبيدة يحاول مرة ثانية، حمزة يحاول وخطأ، خطأ الآن على أول خطأ. هذا حمزة محمد لاعب الخبرة، أيضا لاعبين المخضرمين. هذا المدرب حسين طلال مدرب فريق غاز الشمال. غاز الشمال من الفرق اللي ثابتة، يعني من الفرق اللي دائما الشاركة. عبيدة يحاول جمب شوت، تصويبه ويفتتح التسجيل لاعب عبيدة سامي. عبيدة سامي يفتتح التسجيل مرة ثانية. أحمد منخي، أحمد منخي، أيوب صادق، منخي مرة ثانية، محمد عبد الجبار، منخي يحاول، أيوب صادق، منخي، تمرير من تحت السلة، يحاول تصويبه، وهنا نهاية زمن الهجمة، turnover على فريق غاز الشمال. turnover على فريق غاز الشمال. مباراة وهاي المجموعة تقام على قاعة نادي زاخو. حمزة محمد اللاعب اللي جاي من محافظة بابل هو وأحمد جمعة. حمزة يحاول يقطع ب drive، تمرير ممتاز من تحت السلة ويسجل. نعم يسجل لاعب فريق عمان نينوى إبراهيم محمد من تحت السلة. أحمد منخي مرة ثانية، تمريرة تموي بشكل جميل، قطع و drive، تنقطع، steal، turnover على فريق غاز الشمال. حمزة محمد، حمزة يحاول، عبيدة سامي، حمزة مرة ثانية يطلب ال help screen، حمزة تمرير مرة ثانية، حاول يقطع، تصويبه ويسجل. حمزة محمد يسجل basket جديد لصالح فريق عمان نينوى. محاولة drive بشكل ممتاز ويسجل basket حلوة لمحمد. محمد لاعب فريق غاز الشمال يفتتح التسجيل، ياخذ basket. هذا لاعب فريق غاز الشمال، هذا فواز فاضل مدرب فريق عمان نينوى. محمد يحاول الآن، دوان يسجل. نتيجة 6-3. مرة ثانية عمان نينوى، حمزة محمد، حمزة تمرير، عمر تصويبة من الاركو، ثلاثية ناجحة، أولى الثلاثيات في المباراة عن طريق عمر، عمر محمد، أحمد منخي، محمد عبد الجبار، تصويبة من ال arc يحاول ولكن أقرب إلى عمر على ال rebound. عبيدة سامي، عبيدة، حمزة محمد حاول يقطع ب drive backboard بدون تركيز، أقرب إلى محمد عبد الجبار مرة ثانية. أحمد منخي تنقطع من الكرة و turnover على فريق غاز الشمال. عبيدة block ممتاز والكرة إلى الخارج. محمد عبد الجبار حاول بالكرة. وبالتالي الكرة إلى خارج أرض الملعب. لاحظ الكرة الأخيرة مرة ثانية، أحمد جمعة، محمد عبد الجبار، أحمد منخي، أحمد يحاول مرة ثانية، محمد فيصل، أحمد منخي، صوب من الآرك والكرة إلى الخارج. تبقى الحيازة لصالح فريق غاز الشمال. هذا أحمد جمعة وهذا محمد فيصل. كرة بال baseline. حديث بين بهدين شكري وهوار حسن. كرة بال baseline مرة ثانية، double team، راشد خضير، أحمد منخي على ال outside، يصوب من بعيد لكن أقرب إلى إبراهيم محمد على rebound. مرة ثانية ياخذها فريق عمان نينوى، حمزة محمد يحاول ب drive ممكن. مرة ثانية عبيدة سامي، أحمد جمعة، أحمد يحاول steal ناجح، turnover حلو لأحمد منخي، هو السلة، تمرير ممتاز، ال backboard وقرار الحكم turnover على محمد، turnover على فريق غاز الشمال. خسارة الكرة، تنتقل حيازة لصالح فريق عمال نينوى. مرة ثانية عمان نينوى، حمزة محمد، تمرير من جانب فريق عمان نينوى والكرة إلى الخارج، تنتقل حيازة لصالح فريق غاز الشمال. أحمد منخي، أحمد مرة ثانية محاولة من محمد فيصل والكرة إلى الخارج. هذا محمد فيصل أيضا لاعبين الخبرة مع فريق غاز الشمال، وحسين طلال. محاولة محمد عبد الجبار وثلاثية ممتازة حلوة لمحمد عبد الجبار، سجل ثلاثية في وقت ممتاز. 9-6 عبيدة سامي، عمان نينوى، حاول أحمد جمعة، أحمد يقطع بال inside وياخذ خطأ، خطأ على راشد خضير. راشد خضير يرتكب ال personal foul. Two shot. أحمد جمعة قطع بال inside وخطأ، بالتالي two shot لصالح فريق عمان نينوى. المشاركة الأولى دور الممتاز، أحمد جمعة يضيع الأولى. يحاول بالثانية تضيع، أقرب إلى محمد عبد الجبار على rebound. مرة ثانية أحمد منخي، أحمد منخي تمرير، محمد فيصل محاولة، محمد تصويبة حلوة، حلوة الثلاثية من محمد سعد، واضح أمامكم بالصورة. 9-9 تعادل الآن، عاد التوازن الفريقين. حمزة محمد، حمزة عمر محمد، حمزة محمد، حمزة يحاول kick out، تصويبه، ونهاية زمن الهجمة 24 ثانية، turnover على فريق عمان نينوى. حسين طلال يوجه الفريق، هذا محمد فيصل. اللاعبين الأساسيين اللي يعتمد عليهم coach حسين طلال. مرة ثانية قطع و drive بشكل ممتاز جدا، حلوة للاعب محمد سعد، ويسجل basket جميل من دون أي رقابة. الآن التقدم من جانب فريق غاز الشمال. أحمد جمعة jump shot، تصويبة واقرب الى احمد منخي. احمد يحاول، احمد منخي، تمريره بشكل ممتاز، ولكن هناك لمس، كرة الى الخارج، كرة الى الخارج. تبقى الحيازة في اللقطة الأخيرة، حيازة لصالح فريق غاز الشمال. محمد فيصل، تمرير، الكرة إلى الخارج، turnover على فريق غاز الشمال. الحيازة الآن من جانب فريق عمال نينوى. حمزة محمد، حمزة محمد، حمزة يحاول يقطع دوران بشكل ممتاز، والكرة إلى الخارج، خطأ على محمد فيصل. محمد فيصل يرتكب ال personal foul. حمزة لعب لعدة أندية، حلة، هو من الحلة، لعب للحلة، لعب للكهرباء، لعب للشرطة. two shot لحمزة محمد، هذا الواضح أمامكم بالصورة. باقي 3 دقائق و35 ثانية ينتهي ال quarter الأول. الأولى يضيعها حمزة محمد. حاول بالثانية يسجل، سجل الثانية، 11-10، خلص الفارق إلى نص سلة. محمد سعد، راشد خضير، ممتاز، قطع على مستوى ال baseline ويسجل basket، بالتالي 13-10. أحمد جمعة، أحمد، حمزة محمد، حمزة، عمان نينوى يحاول، دفاع ممتاز من جانب فريق غاز الشمال. حمزة محمد، وخطأ، خطأ على محمد سعد. هذا حمزة. المباراة تقام على قاعة نادي زاخو، وشوف الجمهور إذا لعب نادي زاخو راح تملئ هذه القاعة بالكامل. كرة بال sideline، حمزة محمد مرة ثانية، حمزة يحاول يحتفظ بالكرة، هواي حمزة، تصويب أقرب إلى محمد فيصل، fast break، محاولة قطع، راشد ويسجل، راشد خضير يسجل basket، بالتالي الآن وقت مستقطع من جانب فريق عمان نينوى. شوف القطع بال inside بشكل جميل جدا، ووقت مستقطع لفريق عمان نينوى. عمال نينوى يطلب وقت مستقطع، باقي دقيقتين و42 ثانية. مباراة مهمة لكل فريق، كل طموح اليوم الفريقين تحقيق نتيجة إيجابية. كل فريق جاي من خسارة. نفط الشمال فاز البارحة على عمان نينوى 77-75 بفارق سلة، فوز أيضا الدفاع الجوي على غاز الشمال 113-60. الفريقين جايين من خسارة. أكثر المسجلين لحد الآن محمد سعد 8 نقاط، حمزة محمد 3، راشد خضير 4، عمر محمد 3، محمد عبد الجبار 3، وكذلك إبراهيم محمد 2. غاز الشمال مسوي 5 turnover مقابل 3 لعمان نينوى. نهاية الوقت المستقطع اللي طلبه. مدرب فريق عمان نينوى فواز فاضل. حيازة عند فريق عمان نينوى، عبيدة سامي، أحمد جمعة، أحمد يحاول تصويب ولكن متابعة من تحت السلة، مصطفى عقيل البديل ما قدر يسجل، أقرب إلى أحمد منخي، أحمد تمرير محمد عبد الجبار، ممتازة من تحت السلة ما تسجل، أقرب إلى حمزة، fast break حاضر، تمريرة عمر بال backboard يسجل easy basket، عمر محمد الواضح أمامكم بالصورة يسجل basket، سيدة 5 نقاط. أحمد منخي، أحمد مرة ثانية محمد فيصل، كرة بقدم أحمد جمعة، كرة بال sideline، تبقى الحيازة من جانب فريق غاز الشمال. محمد فيصل، محمد فيصل أيضا الكرة بقدم اللاعب، تبقى الحيازة لصالح فريق غاز الشمال. هذا أحمد جمعة، محمد فيصل أقرب للكرة، أحمد منخي، محمد عبد الجبار، محمد عبد الجبار، محمد يحاول تصويبه ويسجل، يسجل، نعم محمد عبد الجبار يسجل 3 point. محمد عبد الجبار الواضح امامكم بالصوره. 18-12، حمزه محمد، احمد جمعه، خطا على احمد منخي. احمد منخي هذا الواضح امامكم بالصوره، لاعب الخبره، لعب لعده انديه. لعب للكرخ، الجنوب، غاز الشمال. two shot لأحمد جمعة، باقي دقيقة و15 ثانية وينتهي ال quarter الأول. يحاول الأولى تضيع من أحمد جمعة. عمان نينوى ومشاركة ممتازة لحد الآن، الثانية يسجلها. تغيير، أكرم يشارك، أكرم محمد، بدينا للاعب مصطفى عقيل. مرة ثانية غاز الشمال، راشد خضير بال backboard يسجل، نعم بال backboard يسجل راشد، هذا الواضح أمامكم بالصورة، خضير. 20-13، حمزة محمد، آخر 50 ثانية، حمزة يحاول، مصطفى عقيل والكرة إلى الخارج، تبقى الحيازة لصالح فريق عمان نينوى. هذا لاعب شاب مصطفى عقيل. أحمد جمعة، أحمد جمعة يموه يصوب، ولكن متابعة ممتازة من عمر محمد، ممكن second chance، خلينا نشوف. حاول بيها حمزة محمد وخطأ، خطأ على اللاعب محمد سعد. هذا حمزة. شوف اللقطة، خطأ على محمد سعد. شوف القرار، حديث حسين طلال مع الحكم ريبين توفيق. two shot لعمان نينوى، حمزة محمد حاول بالأولى يسجل. 20-14، حاول بالثانية يسجل. 20-15، دفاع press، أحمد منخي، أحمد يحاول يقطع، أحمد منخي، محمد فيصل، راشد احمد منخي مرة ثانيه. غاز الشمال يريد يقتل وقت. محمد فيصل قطع و drive، تمريره حلوه، حلوة ال assist محمد فيصل، وال finish حاضر عن طريق راشد خضير. راشد 2.01 سنتيمتر، تصويب من بعيد. وهنا احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، نهاية ال quarter الاول بتقدم فريق غاز الشمال على فريق عمال نينوى. اذا quarter اول ممتاز شفنا به لمحات من فريقين، بالتالي نهاية ال quarter الأول تقدم نتيجة 22-15. استراحة قصيرة ونرجع وياكم ونكمل أحداث المباراة. مرة ثانية رجعنا وياكم أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، ولحظات وينطلق ال quarter الثاني، مباراة اللي تجمع بين غاز الشمال وعمال نينوى، المجموعة الأولى المرحلة الثانية هنا في قاعة زاخو. الحياز الآن عند فريق غاز الشمال، أحمد منخي، أحمد منخي إلى راشد خضير، محاولة steal، turnover حلوة لأكرم محمد، أكرم يطلب المساندة، عبيدة إلى حمزة محمد، حمزة إلى عبيدة، تصويبة من ثلاثية جميلة حلوة لعبيدة سامي، وثلاثية يفتتح بها التسجيل بال quarter الثاني. 22-18. مرة ثانية محمد عبد الجبار، محمد الدوران والتصويب وعلى ال rebound حمزة، والتدخل من محمد، ولكن الكرة خارج أرض الملعب وتنتقل الحيازة لصالح فريق عمال نينوى. هذا محمد عبد الجبار مع فريق غاز الشمال، وهذا على يمين الشاشة حسين طلال مدرب فريق غاز الشمال. وعندنا ثلاثية جميلة الآن، حلوة الثلاثية من حمزة محمد، وبالتالي 22-21. محاولة أحمد منخي مرة ثانية، قطع و drive ويصوب سامر تغلب، البديل رقم 00 يسجل سامر تغلب. مرة ثانية 24-21. حمزة محمد، حمزة يحاول يقطع، مصطفى عقيل تمويه تصويب تسجيل، نعم حلوة لمصطفى عقيل يسجل basket. 24-23. مرة ثانية محمد فيصل بدل إيقاع سريع عكس ال quarter الأول، سامر تغلب، أحمد منخي، منخي غاز الشمال، أحمد منخي تصويبة من ال arc تعود والكرة إلى الخارج، تنتقل الحيازة لصالح فريق عمال نينوى. فرصة عمال نينوى الآن للتقدم، خلينا نشوف. هذا مصطفى عقيل لاعب فريق عمال نينوى، حمزة محمد، حمزة هناك دفاع man to man على أحمد جمعة، لاعب رقم 6 احمد جمعه، احمد baseline بشكل ممتاز يسجل basket. نعم، basket جميل لصالح فريق عمال نينوى عن طريق احمد جمعه، وبالتالي الان التقدم لصالح فريق عمال نينوى 25-24. تعود baseline، قطع من راشد، يحاول وهناك خطأ على مصطفى عقيل. مصطفى عقيل على العموم مصطفى يتحدث مع هوار حسن حكمنا الدولي، يعني يقول له انا ما سويت خطأ، بالتالي قرار هو الأقرب للحكم، يعني الحكم قريب من الحالة. كرة بال baseline، أحمد باسم يشارك لاعب رقم 63، محاولة راشد خضير، سامر تغلب، تمرير، تصويبة من ال arc حاول بها أحمد باسم، متابعة هجومية أحمد منخي من ال arc يصوب ما يسجل، وأقرب إلى حمزة. أحمد جمعة، أكرم محمد، مصطفى عقيل بال backboard يسجل. نعم، ممتاز جدا تحت السلة مصطفى عقيل يسجل. 27-24، 4 نقاط مسجل، 2 7 سنتيمتر، لاعب شاب. steal مرة ثانية ياخذ أحمد باسم إلى backboard يسجل راشد خضير. نقطتين جديدة لصالح فريق غاز الشمال. هذا راشد خضير واضح أمامكم بالصورة، 10 نقاط. مرة ثانية ب floater لكن تنخطف الكرة من سامر تغلب، خطأ على مصطفى عقيل. مصطفى عقيل يرتكب ال personal foul. باقي 6 دقائق و50 ثانية وينتهي الشوط الأول. الحيازة عند فريق غاز الشمال، يوجه فواز فاضل، أحمد منخي، أحمد باسم، تصويب من ال arc، محمد عبد الجبار الثلاثية، محمد عبد الجبار ثلاثية ناجحة لهذا اللاعب، وبالتالي 29-27، مسجل 9 نقاط محمد عبد الجبار. أحمد جمعة أو حمزة محمد، حمزة يحاول ياخذ خطأ، حمزة محمد ياخذ خطأ. شقيقة يلعب مع نادي الحلة. two shot لحمزة محمد، فرصة حمزة الآن لتعديل النتيجة 29-27. هذا حمزة حاول بالأولى يسجل، حمزة يحاول بالثانية تضيع، أقرب إلى راشد، أحمد باسم، أحمد منخي، منخي غاز الشمال، drive، تمرير إلى راشد من تحت السلة، أقرب إلى مصطفى، good defense أحمد جمعة، أحمد ينطلق بال inside، يحاول مصطفى عقيل ممتازة وما يسجل، أقرب إلى سامر تغلب، أحمد منخي أو أحمد باسم، أحمد منخي، منخي، سامر تغلب، وخطأ، خطأ على عبيدة سامي. عبيدة سامي يرتكب الخطأ. ال quarter الثاني أسرع، شفنا أداء أفضل، تحسن أداء الفريقين، رتم المباراة بدأ أفضل، بدأ أسرع من ال quarter الأول. حسين زهير يشارك بديلا لعبيدة سامي. مرة ثانية راشد خضير، تصويبة، محاولة، وهناك خطأ، خطأ. نشوف القرار. خطأ على مصطفى عقيل. تبقى الحيازة لصالح فريق غاز الشمال، باقي 5 دقائق 39 ثانية. مرة ثانية راشد الى محمد، محمد سعد، تصويبه من ال arc، كرة air ball والكرة الى الخارج، كرة الى الخارج. تنتقل الحيازة الى عمان نينوى. حمزة محمد، عمان نينوى، حمزة محمد يبحث عن المساندة، احمد جمعة، احمد يقطع، يحاول ويسجل، حلوة لاحمد جمعة. احمد يقطع بدون ما يفكر، لاعب عنده قطع قوي بال inside. steal و turnover على فريق غاز الشمال. اكرم بال backboard يسجل، اكرم محمد يفتتح تسجيل رصيد النقطي، بالتالي وقت مستقطع الان يطلبه ال coach حسين طلال مدرب فريق غاز الشمال. حسين طلال يطلب وقت مستقطع وباقي 4 دقائق و52 ثانية وينتهي الشوط الأول. أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، مستمرين معكم في تغطية منافسات دور ممتاز بكرة السلة. غاز الشمال 29، 28 لعمان نينوى. وقت مستقطع الآن. نتحدث عن نسب التسجيل، غاز الشمال 52% مقابل 45% لعمان نينوى. على مستوى ال two point فريق غاز الشمال 66% مقابل 43%. على مستوى ال three point فريق عمان نينوى 50%، محاول ست محاولات مسجل ثلاثة، بينما غاز الشمال 36%، محاول 11 محاولة مسجل أربعة. على مستوى ال foul shot غاز الشمال 100%، عنده واحد foul shot مسجله، بينما فريق عمان نينوى 50%، حاول 10 محاولات مسجل خمسة. على مستوى ال rebound غاز الشمال 14 rebound مقابل 11 لعمان نينوى. على مستوى ال assist 7-7. على مستوى ال steal يتغلب عمان نينوى 4 مقابل 1. block shot 1-1. ال turnover غاز الشمال مسوي 7 turnover مقابل 3. اكثر المسجلين محمد عبد الجبار مناصفة مع حمزة محمد. نهاية الوقت المستقطع اللي طلبه هذا الرجل حسين طلال مدرب فريق غاز الشمال، فريق اللي دائما حاضر في منافسات الدوري الممتاز بكرة السلة. استئناف اللعب، احمد باسم، غاز الشمال مرة ثانية، سامر تغلب، تغلب قطع بشكل ممتاز، حاول اقرب الى اكرم، تنخطف الكرة، محمد فيصل، محمد عبد الجبار يحاول ولكن اقرب الى مصطفى عقيل، مصطفى، احمد جمعة، جمعة، حمزة محمد يطلب ال help، حاول يقطع مرة ثانية، احمد جمعة، اكرم، تصويبه من ال arc، حلوة حلوة الثلاثية من اكرم محمد، وبالتالي يعطي الاسبقية لصالح فريق عمان نينوى 35-29، مسجل رصيده 5 نقاط، حلوة لاكرم لاعب شاب. 4 دقائق وينتهي الشوط الاول. محمد عبد الجبار، محمد jump shot، تصويبه ناجحة ممتازة، حلوة لمحمد عبد الجبار، نقطتين جديدة لصالح فريق غاز الشمال. ايقاع المباراة بدا اسرع، 35-32. تعود حمزة محمد، حمزة، اكرم محمد، حمزة محمد، حمزة محاولة، احمد جمعة و three point جميلة ممتازة، ثلاثية من هذا اللاعب، رصيده 7 نقاط، 35 سنة، متر و85 سنتيمتر. سامر تغلب، محاولة، محمد فيصل، تصويبه من لاعب راشد خضير، تعود غاز الشمال، محمد عبد الجبار، راشد يحاول يقطع بال baseline، block ممتاز، اقرب الى حمزة، transition يحاول يقطع امام الدفاع ممتاز، احمد شوف شلون يقطع احمد، kick out، حسين زهير من ال arc ياخذ خطأ، خطأ لصالح فريق عمان نينوى، 3 shot. هذا حسين زهير لاعب اللي جاي من فريق شرطة. 38-31. 3 shots. اللقطة الخطأ على محمد فيصل، الأولى يضيعها. حاول بالثانية يسجل. حسين زهير يفتتح تسجيل برصيده، ثانية يسجل. 41-31، 3 سجل. 41-31 مرة ثانية، حاول يقطع تمرير، محاولة أحمد باسم راشد، تمويه بال backboard، ياخذ خطأ و two shot، two shot على لصالح فريق غاز الشمال. خطأ على من؟ خطأ على حمزة محمد. باقي دقيقتين 37 ثانية. راشد خضير ولا تضيع. 41-31. ثانية سجل راشد، يسجل الثانية. 41-32. أحمد جمعة، أحمد جمعة، حمزة محمد، حمزة يحاول تصويب بال backboard، تابعها مصطفى عقيل بال backboard، يضيعها أقرب إلى محمد عبد الجبار. أحمد باسم، محمد عبد الجبار، محمد، تبقى الحيازة عند فريق غاز الشمال. أحمد منخي مرة ثانية، أيوب صادق، أيوب، أحمد منخي يحاول ال backboard يسجل. نعم، راشد خضير يسجل basket. وصل نقطة 13، 24 سنة راشد خضير. أحمد جمعة، أحمد جمعة يحاول ال backboard يسجل، ممتاز جدا أحمد جمعة باللقطة الأخيرة. 43-34، متر 85 سنتيمتر، محاولة تصويبة من ال arc، كرة air ball، الكرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج، حاول بها أحمد باسم، لاعب يستعد للدخول. محمد سعد، أحمد أكرم أو أكرم محمد، أكرم، أحمد جمعة، جمعة، تمرير مصطفى عقيل، يموه ويسجل basket وياخذ and one. Good job لمصطفى عقيل، basket وياخذ and one، رمية حرة إضافية. هذا فواز فاضل مدرب فريق عمان نينوى، وبالتالي لحد الآن فريقه متقدم. شوف اللقطة وخطأ على اللاعب راشد خضير. هذا مصطفى عقيل حاول بال and one، ضيع، أقرب إلى راشد خضير، أحمد منخي، محمد عبد الجبار. نلعب آخر دقيقة، تصويبة من ال arc، كرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج، حاول بها محمد سعد، كرة إلى الخارج. باقي دقيقة و3 ثواني وينتهي الشوط الأول. حيازة عند فريق عمان نينوى، دفاع press، أحمد جمعة، حمزة محمد، حمزة محمد، تمريرة مصطفى عقيل يسجل basket، ممتاز جدا باللقطة الأخيرة، يسجل basket وياخذ and one. حلوة لمصطفى عقيل، تلقى التحية والتشجيع من زملائه وال and one. شوف حاول سجل basket ممتاز، وبالتالي خطأ ورمية حرة إضافية، رمية إضافية لصالح فريق عمال نينوى. يرجع لل bench راشد خضير. ال and one، رمية حرة إضافية للاعب مصطفى عقيل. محمد سعد شارك بال and one، يسجل. 48-34، رصيد 9 نقاط، 24 سنة، مترين 7 سنتيمتر. محمد سعد حاول، محمد يقطع بال baseline. احمد منخي، احمد منخي ياخذ وقته فريق غاز الشمال. احمد منخي تمرير، محمد شيركو، شيركو يخطف الكرة وتنتقل. حمزة محمد تمريرة بال backboard يضيعها حسين زهير، يضيع بشكل غريب. محاولة القطع وخطأ على أحمد جمعة، أحمد جمعة يرتكب الخطأ. 48-34، two shot، two shot لصالح فريق غاز الشمال. محمد سعد two shot. حاول بالأولى يسجل. 48-35، توسع الفارق، أفضلية الآن من جانب فريق عمان نينوى. ال quarter الأول انتهى 22-15 لغاز الشمال. حاول بالثانية تضيع، أقرب إلى حسين زهير، زهير يحاول، حسين زهير تمرير إلى أكرم، أكرم بال backboard. أوه، مخالفة ال walking، المشي بالكرة. نعم، مخالفة المشي، turnover على فريق عمان نينوى. شوف اللقطة، يبقى القرار عند الحكام. هناك technical foul. 48-35، نعم technical foul. آخر 3 ثواني وينتهي ال quarter الثاني والشوط الأول. محمد سعد يسجل. بالتالي حيازة عند فريق غاز الشمال. آخر 3 ثواني، محاولة، ممكن تصويب من بعيد. وهنا أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، نهاية ال quarter الثاني والشوط الأول بتقدم فريق عمال نينوى على فريق غاز الشمال بنتيجة 48-36. استراحة قصيرة ونرجع وياكم نكمل أحداث المباراة. مرة ثانية رجعنا وياكم أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، ولحظات وينطلق الشوط الثاني، quarter الثالث، المباراة اللي تجمع بين عمال نينوى وفريق غاز الشمال. أذكر نتيجة ال quarter الثالث، الشوط الأول انتهت 48-36 لصالح فريق عمال نينوى. محاولة من جانب فريق عمال نينوى، افتتح التسجيل اللاعب احمد جمعه، بالتالي 50-36. احمد منخي، احمد باسم، مرة ثانية محاولة قطع ممتازة، تابعه من تحت السلة، يحاول بها اللاعب راشد خضير ويسجل basket. راشد يسجل basket. 50-38. فواز فاضل يراقب، محاولة مرة ثانية بنفس الاسلوب، احمد جمعة يسجل basket، نفس الاسلوب من دون اي رقابة. 52-38. محاولة تصويبة من ال arc ولكن air ball، متابعة من احمد منخي، محاولة steal وخطأ، خطأ على محمد سعد. حمزة محمد لاعب فريق عمال نينوى، لاعب الخبرة. تبقى الحيازة لصالح فريق عمال نينوى. هاي اللقطة الأخيرة، سلامات لحمزة. حمزة محمد حصل مع لقب الدوري مع الكهرباء. هذا حسين طلال، فريقي غاز الشمال من الفرق اللي دائما قدم مستويات ممتازة. مع عمان نينوى مشاركة الأولى في الدور ممتاز. بصراحة نفتقد للفرق الجماهيرية والفرق المنافسة، يعني عندك فريق النفط، يعني فريق عنده 7 ألقاب اعتذر عن المشاركة، وأيضا العميد الأندية، عميد الأندية السلوية فريق الكرخ انسحب واعتذر عن المشاركة، وكذلك الشرطة الفريق الجماهيري الوحيد في العاصمة بغداد، الشرطة أيضا اعتذر. شو وقت نشوف 4 فرق جماهيرية من بغداد وأيضا فرق محافظاتنا العزيزة تلعب في دوري كرة السلة؟ يعني تخيل مثل ما شفنا قبل يومين كلاسيكو بين الزوراء والقوة الجوية على ملعب الشعب، نتمنى نشوف كلاسيكو بكرة السلة بين الزوراء والقوة الجوية. وللتذكير القوة الجوية عند لقب دوري بكرة السلة، أتمنى الإدارة تسمع كلام حتى تأسس فريق كرة السلة ممكن ينافس على لقب الدوري. تخيل أنه جمهور يحضر في القاعة ويساند فريقه. وممكن فريق جماهيري يحصل على لقب الدوري. اوه، خطأ متعمد و two shot وحيازه. عوار حسن، حمزة محمد، two shot وحيازه. حمزة يحاول بالاولى يسجل. 53-38، يحاول بالثانية يسجل. حلوة لحمزة، الحيازة لصالح فريق عمان نينوى. عقوبة الخطأ المتعمد رميتين وحيازة. كرة بال side line، مصطفى عقيل، عقيل يقطع ولكن دفاع ممتاز. مرة ثانية تعود لغاز الشمال، أحمد منخي، تمريرة، محاولة jump shot، تصويبة ولكن أقرب إلى مصطفى على ال rebound. مرة ثانية حمزة محمد، حمزة يحاول يقطع، ممتازة بال backboard ولكن تعود إلى أحمد منخي. غاز الشمال، محاولة أحمد باسم، باسم، أحمد منخي، منخي، أحمد يحاول تمريرة، باسم، تصويبة من ال arc ولكن مرة ثانية ياخذها محمد عبد الجبار، يصوب ويسجل. ثلاثية جميلة لهذا اللاعب، تصويباته دقيقة. محمد عبد الجبار يوصل نقطة 14، 33 سنة، متر و89 سنتيمتر لأحمد عبد الجبار. محمد عبد الجبار، محاولة أحمد جمعة ويسجل بنفس الطريقة. أحمد جمعة بنفس الطريقة، 15 نقطة برصيدة، 185 سنتيمتر لأحمد جمعة. أحمد منخلان 56-41، أحمد باسم، باسم إلى راشد خضير، 4 لاعبين يخطفها حمزة محمد. fast break حاضر، أكرم يخسر الكرة، أكرم محمد يخسر الكرة. اللقطة أكرم يخسر الكرة، سجل basket عن طريق لاعب سامر تغلب. 56-43، حمزة محمد، حمزة يحاول تمرير، steal ناجح، تعود مرة ثانية إلى أكرم. عمان نينوى، تصويبة ولكن air ball بعيدة عن السلة، كرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج. تنتقل الحيازة لصالح غاز الشمال. أحمد منخي المخضرم، 40 سنة لهذا اللاعب. محمد عبد الجبار، تمريرة، سامر تغلب، تغلب، أحمد باسم على ال baseline يحاول تصويبه من راشد خضير، أقرب إلى اللاعب مصطفى عقيل، وخطأ على أحمد منخي، خطأ، حيازة لصالح فريق عمال نينوى. سلامات لمصطفى عقيل. وقت مستقطع الآن، اللقطة الأخيرة وخطأ على أحمد باسم. وقت مستقطع الآن يطلبه الكوتش حسين طلال مدرب فريق غاز الشمال. شوف بنفس الطريقة أحمد جمعة يسجل 6 نقاط بنفس الطريقة. لقطات من قبل كادر النقل. محمد عبد الجبار التصويبات الثلاثية، نتحدث عن بعض الإحصائيات بهذا اللقاء. نتيجة 55-43، نسبة تسجيل عمان نينوى 52% مقابل 42% على مستوى 2 point، 54% لغاز الشمال مقابل 50% لعمان نينوى. على مستوى 3 point غاز الشمال 27% مقابل 62% لعمال نينوى. على مستوى ال foul shot، غاز الشمال 66% مقابل 58%، وفريق غاز الشمال مسوي 9 turnover مقابل 6. اكثر مسجلين محمد عبد الجبار 14 نقطة مقابل احمد جمعة مسجل 16 نقطة. هذا الدوري فرصة اللاعب المحلي انه يقدم نفسه، خصوصا شفنا اللاعبين الشباب. حمزة محمد، محمد، عمال نينوى يحاول، احمد جمعة، مصطفى عقيل، عقيل jump shot، تصويبه والمتابعة ممتازة وخطأ، خطأ لصالح فريق عمال نينوى. ممتازة عبيدة سامي وفواز فاضل لحد الآن يريد يحسم المباراة، ولكن بعد وقت طويل، بعد 6 دقائق و6 ثواني و quarter كامل. خطأ على أحمد منخي، two shot لعبيدة سامي، الأولى تضيع. هذا عبيدة سامي حاول بالثانية، تضيع. متابعة ممتازة من مصطفى عقيل، يسجل. حلوة لمصطفى عقيل، good job. اللقطة الأخيرة مصطفى عقيل، 11 نقطة، 24 سنة، مترين 7 سنتيمتر. 43-58، متأخر فريق غاز الشمال. محمد عبد الجبار، محمد وخطأ على عبيدة سامي. سلامات لمحمد عبد الجبار الواضح امامكم بالصوره. حاول باللقطه الاخيره، كره بال side line، steal ممتازه، حمزة هو السلة، easy basket، يسجل. turnover على فريق غاز الشمال، وبالتالي basket جديد لصالح عمال نينوى. 60-43. احمد منخي توقف، يصوب وما يسجل. هناك الكرة خارج ارض الملعب. احمد منخي من اللاعبين اللي عانى من الاصابة. احمد منخي هذه الثلاثيات كانت عنده يعني من الكرات السهلة. على العموم لكن غاب وقت طويل عن الإصابة. العودة إن شاء الله موفقة لأحمد منخي لاعب الخبرة. حمزة محمد، عمال نينوى يحاول، حمزة، أكرم محمد بال backboard يسجل، أكرم محمد يسجل، واضح أمامك بالصورة. 43-62، ما زال متأخر فريق غاز الشمال. أحمد منخي يحاول والكرة إلى حمزة، ال fast break حاضر، steal، turnover على فريق عمال نينوى. أحمد منخي، أحمد منخي يخطفها أكرم، ممتازة، يعوضها ال fast break. أحمد جمعة، تمريرة وخطأ، خطأ، خطأ على محمد عبد الجبار، خطأ، وبالتالي تبقى الحيازة لصالح فريق عمال نينوى. عبيدة تنخطف الكرة، ولكن أحمد باسم خارج أرض الملعب. تبقى الحيازة لصالح فريق عمال نينوى، باقي 4 دقائق و36 ثانية. حمزة محمد، مصطفى عقيل، مصطفى يحاول ويسجل، ممتاز جدا مصطفى عقيل، طول فارع ويسجل basket، يتفوق تحت السلة، 13 نقطة برصيدة. حاول قطع و drive بال inside، متابعة، محاولة تصويبة من ال arc، حاول بها اللاعب احمد باسم. مرة ثانية محمد فيصل، تصويبة من سامر لكن ما يتسجل. على ال rebound لاعب مصطفى عقيل، حمزة محمد، حمزة. عمال نينوى 64-43. تراجع أداء فريق غاز الشمال. حمزة محمد، حمزة يحاول تمريرة، تصويبة من ال arc، ولكن الكرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج. باقي 3 دقائق و40 ثانية وينتهي ال quarter الثالث. الحيازة عند فريق عمال نينوى. عبيدة سامي، تصويبة من ال arc ولكن كرة إلى الخارج. حمزة محمد حاول بالكرة الأخيرة. أحمد باسم، غاز الشمال لا زال متأخر بالنتيجة. غاز الشمال، محمد فيصل مرة ثانية، محمد شيركو سجل، نعم سجل لاعب رقم 12. 64-45. احمد جمعه، جمعه يحاول، احمد جمعه يقطع، تنخطف الكره، turnover. محمد عبد الجبار، جبار، احمد باسم، محمد عبد الجبار، تصويبه من ال arc ولكن اقرب الى اكرم. fast break، جمعه ياخذ خطا، احمد جمعه ياخذ خطا. هذا ريبين توفيق حكم اتحادي. two shot لاحمد جمعه. هذا محمد فيصل لاعب فريق غاز الشمال. اللقطة الاخيرة الخطا على سامر تغلب. احمد جمعه 35 سنة لهذا اللاعب، حاول بالاولى يسجل. 65-45. هوار حسن يعود إلى حكام الطاولة. حديث مع المراقب الفني جمال حسن. والحديث مع بهدين شكري. شوف يعني زاخو وعلى قاعة نادي زاخو، زاخو دائما يعني كل فريق يحتاج لقاعة، كل نادي يحتاج قاعة تدريب المباريات. أحمد جمعة يسجل. 66-45. أحمد باسم، باسم إلى محمد سعد، محمد فيصل، محمد عبد الجبار، عبد الجبار، غاز الشمال، تصويب من ال arc يحاول واقرب الى حمزة محمد، حمزة محمد، عمان نينوى يحاول يطلب ال help، يحتاج احمد جمعه، تصويبه استعجل بها والكره الى الخارج. تبقى الحيازه لصالح فريق عمان نينوى. تراجع أداء فريق غاز الشمال بال quarter الثالث. ال quarter الأول 22-15 لغاز الشمال، ال quarter الثاني الشوط الأول 48-36 لعمان نينوى. أكرم محمد، تمرير إلى حمزة، حمزة محمد، حمزة يحاول jump shot، تصويبه ولكن أقرب إلى محمد سعد، سعد محمد يحاول تمرير، أحمد باسم على الارتقاء الخلفي والتصويب من محمد عبد الجبار ينجح. نعم basket جديد لهذا اللاعب، 16 نقطة برصيده. محمد عبد الجبار ممتاز جدا اليوم مع فريق غاز الشمال. أحمد جمعة، أحمد يحاول يخطف الكرة فريق غاز الشمال، turnover، محاولة بال backboard ما يسجل، تعود إلى جمعة، 2 ضد 1 ويخسر الكرة مرة ثانية، يحاول وبالتالي يفقد الكرة عبيدة سامي وخطأ، خطأ لصالح فريق غاز الشمال. اللقطة خطأ على حمزة محمد. باقي دقيقة و19 ثانية. محمد سعد، سعد، احمد باسم، محمد سعد، محمد عبد الجبار، jump shot، تصويبه من محمد شيركو، وبالتالي تنتقل لصالح فريق عمان نينوى. حمزة محمد، اخر الثواني، احمد جمعه، جمعه يستنزف وقت الهجمه. فريق عمان نينوى 66-47. احمد جمعه، جمعه، تصويبه من ال arc ولكن متابعه، rebound ممتاز عن طريق محمد شيركو. محمد عبد الجبار، جبار، محمد، تصويبه من ال arc ولكن اقرب الى حمزة محمد. احمد جمعه، الثواني الاخيره، ال fast break حاضر، ممتازة وبال backboard حسين زهير يسجل. ممتازة اللقطة الاخيره، بالتالي 68-47. محمد عبد الجبار، jump shot، تصويبه اقرب الى مصطفى عقيل. وهنا احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، تقدم فريق عمان نينوى 68 مقابل 47 لصالح فريق غاز الشمال. استراحة قصيرة ونرجع وياكم ونكمل احداث المباراة. مرة ثانية رجعنا وياكم أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، وانطلاق ال quarter الرابع والأخير. منو راح يفوز بهذا اللقاء؟ عمان نينوى أم غاز الشمال؟ خلينا نشوف. حيازة عند فريق غاز الشمال، محمد عبد الجبار يقطع تمرير، jump shot، تصويبه ولكن أقرب إلى مصطفى عقيل على ال rebound. حمزة محمد، حمزة محمد، تمرير، أكرم محمد، حمزة محمد، حمزة يحاول يقطع، حمزة drive ويسجل basket. نعم، basket جميل لصالح حمزة محمد وياخذ and one. رمية حرة إضافية حلوة لحمزة محمد. شوف اللقطة الأخيرة، القطع ال inside وحاول وسجل basket جميل بال backboard، وبالتالي ياخذ خطأ and one. 70-47 لحد الآن الأفضلية لصالح عمان نينوى. ال and one يسجل تحت أنظار المدرب فواز فاضل. محمد سعد، كرة إلى الخارج، turnover على فريق غاز الشمال. اعتراض، مطالبة بالعودة إلى ال IRS. تحدث عن نتائج مباريات يوم أمس: فوز نفط ميسان على اليقظة 60-51، فوز نفط الشمال على عمان نينوى 77-75، فوز الحلة على الكهرباء 64-58، فوز زاخو على سابيس 68-58، فوز دجلة على الحشد 61-57، فوز الدفاع الجوي على غاز الشمال 113-60. عودة إلى الايرس حول اللقطة الأخيرة. بالتالي تحدث عن النتيجة 71-47، لا زال متقدم فريق عمان نينوى. بعض الإحصائيات طبعا، أكثر المسجلين محمد عبد، أكثر المسجلين أحمد جمعة 18 نقطة، يليه محمد عبد الجبار 16 نقطة، وقرار هوار حسن. خلينا نشوف بهدين شكري، حيازة، نعم الحيازة عند فريق عمال نينوى. دفاع press، دفاع ضاغط، رجل لرجل. أحمد جمعة ينطلق، أحمد أمام ثلاث لاعبين، حسين زهير، حسين أكرم، إلى حمزة محمد. حمزة يحاول، طلب ال help، طلب ال screen. حمزة محمد، حمزة يحتفظ بالكرة، و مرة ثانية أحمد جمعة، جمعة تدخل من أحمد منخي يخطفها، turnover على فريق عمان نينوى، محاولة وخطأ، خطأ على أكرم محمد. محمد سعد اللقطة الأخيرة خطأ من أكرم محمد. two shot لمحمد سعد، حاول بالأولى تضيع، يضيعها هذا اللاعب. حاول بالثانية يسجلها. 71-48. تبقى الحيازة من جانب فريق غاز الشمال، خطأ جانب فريق عمان نينوى. الكرة إلى الخارج، سامر تصويبة من ال arc، والكرة تعود من أحمد باسم. مرة ثانية محمد سعد بال middle shot يسجل، نعم نقطتين جديدة من جانب فريق غاز الشمال. نفس الدفاع press، مصطفى عقيل، مصطفى يقطع بال backboard يسجل، حلوة لمصطفى عقيل، ال inside يسجل. 73-50، اخر 8 دقائق. احمد باسم، سامر، steal، turnover على فريق غاز الشمال. مرة ثانية حسين زهير، حسين، حمزة محمد، مصطفى عقيل بشكل ممتاز يموه وبال backboard يسجل، حلوة من مصطفى عقيل، ممتاز جدا. 75-50، الفارق 25. شوف نظرات حسين طلال، اكيد منزعج، تراجع اداء فريقه. كرة الى الخارج، تبقى الحيازة لصالح فريق غاز الشمال. هذا ريدين توفيق حكم اتحادي. كرة بال baseline، احمد منخي، تصويبه من ال arc، حاول، وصراع على الكرة، على rebound مصطفى عقيل، احمد جمعة الى محمد او اكرم محمد، حسين زهير، حسين يحاول يقطع، jump shot، block ممتاز، وخطأ، خطأ متعمد، خطأ متعمد على حسين زهير. two shot وحيازة لصالح فريق غاز الشمال. حسين طلال يعني ما راضي على أداء فريقه. أيضا فريق عمان نينوى اليوم قدم مباراة ممتازة، باقي ولكن باقي وقت طويل، 6 دقائق و58 ثانية، يعني 7 دقائق إلا ثانيتين. الآن two shot، راشد خضير، راشد خضير two shot، الأولى يسجل، سجل الأولى. بدأت جماهير زاخو تدخل، المباراة اللي بعدها راح تكون لزاخو، ثانية تضيع، الحيازة من جانب فريق عمان نينوى بال sideline. احمد منخي، محمد سعد، سعد drive يحاول واقرب الى مصطفى عقيل، احمد جمعه، احمد، تنخطف الكره ولاعب راشد خضير كان خارج ارض الملعب، بالتالي تبقى الحيازه لصالح فريق عمان نينوى. مصطفى عقيل، تمريره، سين زهير، سين، اكرم، اكرم يقطع، محاولة بال backboard، يسجل. good job لاكرم محمد، 9 نقاط برصيده، 22 سنه، متر 95 سنتيمتر. احمد باسم يحاول ال backboard، راشد، ولكن ما يسجل. اقرب الى مصطفى عقيل، مصطفى محاولة ولكن حاول ب dunk ولكن خسر الكرة، بالتالي تعود الى غاز الشمال. محاولة احمد ويس، اخيرا يسجل ثلاثية. احمد باسم يسجل ثلاثية، 77-54. عمان نينوى، احمد جمعة، جمعة يحاول، مصطفى عقيل تصويبه ولكن اقرب الى كرة الى الخارج، كرة الى الخارج. حاول بها احمد منخي، باص سريع، وبالتالي turnover على فريق غاز الشمال، تنتقل الحيازة لصالح عمان نينوى. هذا اكرم محمد، مرة ثانية حمزة محمد، حمزة يحاول، حمزة، عمان نينوى، يقطع، يخسر الكرة، تبقى الحيازة إلى عمال نينوى. وقت مستقطع الآن يطلبه فواز فاضل مدرب فريق عمان نينوى. فواز فاضل يطلب وقت مستقطع، مع أنه وقت مستقطع نستثمر هذا الوقت ونتحدث عن الإحصائيات. 77-54 متقدم فريق عمان نينوى. أكثر المسجلين لحد الآن أحمد جمعة 18 نقطة، يليه محمد عبد الجبار 16، مصطفى عقيل 17، وراشد خضير 7، حمزة محمد 15، ومحمد سعد 12. نسبة التسجيل 58% لغاز الشمال. أو 36% غاز الشمال مقابل 50%. على مستوى ال two point فريق عمان نينوى 52% مقابل 48. على مستوى ال three point عمان نينوى 41% مقابل 22. على مستوى ال foul shot عمان نينوى 63% مقابل 60. كل فريق، غاز الشمال مسوي 14 turnover مقابل 11 لعمان نينوى. الحيازة عند فريق عمان نينوى، مصطفى عقيل تصويبه من بعيد واقرب الى احمد منخي، احمد ينطلق، منخي، محاولة من جانب فريق غاز الشمال، احمد باسم، احمد باسم يقطع ب drive يحاول ولكن اقرب الى منخي، يموه تصويبه ولكن تعود مرة ثانية الى محمد سعد. احمد باسم محاولة، محمد فيصل يحاول يقطع بال baseline، kick out، تصويبه ثلاثية ناجحة حلوة ممتاز جدا اللاعب سامر تغلب، ثلاثية جميلة لغاز الشمال. مرة ثانية أحمد جمعة يقطع ب drive ويسجل. أحمد جمعة مجهود فردي لهذا اللاعب، آخر 4 دقائق ونص، 17 نقطة برصيدة لأحمد جمعة، بال backboard يسجل محمد سعد. 4 دقائق و20 ثانية، أكرم محمد، أكرم محمد يحاول. يقطع مصطفى عقيل، متابعه بال backboard، ياخذها مصطفى، والمرة الثانية متابعه والصراع من تحت السلة والكره الى الخارج. كره الى الخارج، تنتقل الحيازه لصالح غاز الشمال. Technical foul. على مصطفى، اعتراض مصطفى عقيل. احمد منخي يسجل technical foul، عقوبتها رمية واحدة، سجلها احمد منخي. 79-60، الفارق 19، باقي 4 دقائق و4 ثواني. مرة ثانية أحمد باسم، أحمد محمد سعد، سعد أحمد، تصويبه والكرة إلى الخارج، تبقى الحيازة لصالح فريق غاز الشمال. شوف تغيير، محمد عبد الجبار يشارك، شنو اللي يفكر به حسين طلال؟ حل بالثلاثيات من محمد. احمد منخي، احمد تمرير، محمد عبد الجبار يخسر الكرة، يخسر الكرة محمد عبد الجبار. تنتقل الحيازة لصالح فريق عمال نينوى. حمزة محمد، حمزة محمد، حمزة يحاول تمرير، أحمد جمعة، عمر يقطع بال baseline ولكن أقرب إلى محمد فيصل. Fast break حاضر، محمد سعد محاولة مرة ثانية يأخذها فريق عمان نينوى. أكرم محمد، أكرم، باقي 3 دقائق و10 ثواني. مباراة أخذ الطابع أسرع، ولكن لحد الآن الأفضلية لعمان نينوى. حمزة محمد ال backboard، متابعة من مصطفى ولكن أقرب إلى محمد فيصل. أحمد منخي ينطلق، أحمد محمد عبد الجبار يضيعها، أقرب إلى أحمد جمعة. حمزة يحاول بال backboard، ياخذها مرة ثانية مصطفى، يسجل basket and one. حلوة للاعب مصطفى عقيل، يقدم مستويات ممتازة هذا الموسم. مصطفى عقيل واضح أمامك بالصورة، سجل basket وياخذ and one. رمية حرة إضافية. 81-60، تغيير، شارك لاعب محمد شيركو لاعب رقم 12 من جانب فريق غاز الشمال. هذا مصطفى عقيل، 22 سنة لهذا اللاعب. مصطفى عقيل بال and one تضيع، أقرب إلى محمد عبد الجبار. أحمد منخي، أحمد محمد فيصل، و block ممتاز، دفاع قوي، كرة تدحرج بالأرض، أقرب إلى أحمد باسم. باسم محاولة، شيركو تحت السلة يخطفها مصطفى عقيل. Fast break مصطفى، ولكن تعود إلى عبيدة سامي. عبيدة سامي، مصطفى عقيل تضيع، تروح إلى محمد عبد الجبار. محمد بال backboard يسجل basket. دفاع press مرة ثانية، أحمد جمعة، جمعة و turnover على عمان نينوى. أحمد جمعة يرتكب المخالفة. Double dribble، technical foul على. فواز فاضل، رمية لصالح فريق غاز الشمال. اليوم اعتراضات، كثرة الاعتراضات من جانب فريق عمال نينوى. ضيعها أحمد منخي. 81-62، باقي دقيقة و48 ثانية وتنتهي المباراة. أحمد منخي، أحمد يحاول تمرير، خطأ بالتمرير مرة ثانية حمزة، وخطأ على محمد عبد الجبار. محمد عبد الجبار، سلامات لحمزة محمد. اللقطة الأخيرة تغيير، عودة أحمد جمعة، دفاع press على أحمد جمعة، دفاع man to man. حمزة محمد، حمزة محمد يقطع، وخلينا نشوف. نعم، مخالفة المشي بالكرة، turnover على فريق عمال نينوى. حمزة ما لعب لعب جماعي، لعب فردي، بالتالي خسر الكرة بال sideline. حيازة عند فريق غاز الشمال، آخر دقيقة و15 ثانية. أحمد باسم، باسم يخطفها فريق عمان نينوى. أحمد جمعة إلى عمر ويسجل، عمر محمد يسجل basket. مرة ثانية محاولة أحمد منخي، تمويه بشكل ممتاز، محاولة أحمد باسم ما يسجل الثلاثية، متابعة بال backboard محمد فيصل يسجل. 83-64، آخر 45 ثانية، مباراة رايحة الفوز فريق عمان نينوى. حمزة محمد، حمزة محمد، عمر تصويبة من ال arc ما يسجلها، أقرب إلى محمد فيصل، والكرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج. خلاص الأمور انحسمت. هذا أحمد منخي لاعب الخبرة، لعب لعدة أندية. أحمد جمعة، أحمد جمعة، خلاص الأمور انتهت. ألف مبروك لفريق عمان نينوى الفوز على فريق غاز الشمال بنتيجة 83-64. إذن انتظر الوقت ينتهي خلاص. هذا هوار حسن حكمنا الدولي، الفريقين قدموا مباراة ممتازة. نذكر 22-15 quarter الأول، 48-36 لعمان نينوى، 68-47 عمان نينوى، وتنتهي المباراة بفوز فريق عمان نينوى على غاز الشمال بنتيجة 83-64. مبارك لعمان نينوى، hard luck لغاز الشمال. تقبلوا تحياتي أنا.